حطيت هذا الفيديو هذا، طلع لي ال commentaire هذا. قبل منه طلع لي واحد ال commentaire كيقول نفس الشخص: لا يجوز نهضروا غير على القيمة بلا ما نهضروا على المعنى والشرف والوزن. القيمة ديال هذه الرحله، السي يوسف، اللي هي غادي تنطلق من واحد الدولة من الدول الاوروبية اللي هي اسبانيا، على يد واحد المجموعة صغيرة من المسلمين. هذه المجموعة الصغيرة من المسلمين غادي تشد الرحال ديالها من اسبانيا وغادي توصل حتى لبيت الله. غادي تدوز على بزاف ديال الدول الاوروبية والمدن، وحاجه باينه، تابعهم الاعلام، كتاب، يوتيوبر، ال public كامل تابعهم. علاش؟ الناس بغات تعيش معاهم هذا الجو هذا. شحال ديال الناس في اوروبا راه ما عارفينش على الاسلام ولا عندهم نظره، اصلا عندهم نظره سيئه على الاسلام والمسلمين. هذه الرحلة هذه يمكن غادي توضح لهم الرؤيه، وشحال من واحد غادي يقلب على الدين الاسلامي وغادي يبحث فيه، وغادي يكون السبب ديال بزاف ديال الناس في هذه الدول هذه ولا في هذه الشعوب اللي غادي يدخلوا الاسلام. هذه هي الدعاية الاسلام الحقيقيه، وهذه هي القيمة ديال هذه الرحلة هذه. اما الوزن، الشرف، من بعد نعملوا عليه فيديو ان شاء الله يا ربي. الله أكبر، الله أكبر. Si quiere una cuchara, se lo deja. Dice que quiere una cuchara. Eso no se come con cuchara.